تديه في يدك فرح وتحمد. نروحو نشوفو مع بعض les ingrédients و la façon اللي خدمنا بهم هاد les tartelettes. Bon، واش نحتاج؟ عندي 250 غرام تاع دهان، ماذا بكم يكون ramolli، يكون بحرارة المطبخ. زدت له هنا كاس تاع sucre glace، نخدموه bien، donc نخدموه ال sucre glace والدهان bien comme il faut باش عاد نزيدو البيض ونزيدو la maïzena. نزيد هنا مغرف كبيرة تاع la vanille، نزيد زوج حبات بيض كاملين، Bon هاد la pâte ما غاديش ندير فيها la levure chimique وغادي يجيو بزاف شابين، ما يجو ni يابسين ni والو، يجو طريين وشابين. ونزيد الكاس تاع la maïzena، نخلط bien هاد ال mélange ونبقى نزيد في la farine غير بشوية حتى نلحق داك القوام اللي تكون la pâte تاعي طرية، donc ما تيبسوهاش. Donc ديروا غير بشوية la farine حتى نلمو la pâte تاعنا. Voilà، شوفوا القوام تاعها تجي طرية بهذه الطريقة. Donc هنا جبت انا درت des mini tartelettes، donc نتوما واش راكم باغي تخدموا. جبت هذوك القبابش تاع les mini tartelettes وخدمت la pâte تاعي بهاد la façon، انا ما يلصقوليش. وكاين هذوك les mini tartelettes ولا les tartelettes لي démouلاو facilement، donc نتوما تعرفوا الا كانوا يلصقوا ولا ديروا لهم شوية زيت ورشه تاع la farine. Donc غادي نخدمهم كاع بهاد la façon. من بعد نحكم فرشيطه ونبيكيهم bien في الوسط باش نيفيتو ما يطلعولناش في الوسط وباش الشكل تاعهم ما يخسرش، وندخلهم لل four bien sûr، نطيبهم bien، نحمرهم من تحت ومن الفوق، donc باه يجونا بنان. شوفوا هنا après اللي خرجتهم من ال four. Voilà، هذا mélange بين نديره comme décoration les tartelettes تاعي. Donc عندي كيلا كاوكاو، كيلا noix de coco ومغرف تاع كاكاو. نخلط هاد ال mélange bien وغادي ندير ال Nestlé في الطرف تاع les tartelettes ونغطسها في هاد ال mélange comme petite décoration. Donc ديروا اللي يعجبكم، ديكوريوهم ب la façon اللي تعجبكم. وفيما يخص ال Nestlé نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. انا هذا خدمته في الدار و يعني franchement بزاف شباب وبنين ويقيس لك زعما quantité لاباس بها. Donc غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. Voilà، après اللي درت la tartelette تاعي في هذاك ال mélange تاع noix de coco والكاوكاو ودرت لهم ال Nestlé كيما راكم تشوفوا. دروك نروحو نخدمو le ganache. Donc شي درت هنا، درت 200 غرام تاع chocolat au lait، بغيتو ديروه chocolat noir donc au choix كيما تبغوا. زدت لها à peu près 80 غرام، واحد المغرف كبيرة bien تاع دهن نزيدها معاها. وعندي chocolat à tartiner، donc درت تقريبا زوج مغارف كبار تاع chocolat à tartiner ونديرها en bain-marie ونخليهم يذوبوا ونخلطهم bien. الا لقيتو le mélange تاعكم شوية تقال ولا ديروا لها juste مغرف تاع الزيت وغادي يعاود le ganache تاعكم يعني يخفاف ويولي brillant ويولي بزاف شباب. Voilà، شوفوا ديك la brillance، هذا هو le ganache تاعنا. C'est très facile اللي ما يكونش عندها la crème fraîche ولا، donc هذه méthode شابه. Voilà، نجيب la tartelette تاعي وندير لها le ganache. انا درت قيس مغرف صغيرة، نتوما لا جاتكم الخدمة صعيبة ولا ديروها في une poche هيا وخدموا facilement. وندير حبه تاع جوز يعني قرقاع من الفوق comme un déco، ولا ديروا بالحاجة اللي تكون عندكم متوفرة، ديكوريوها ب la façon اللي تعجبكم. Voilà، هنا قسمت حبه، شوفوا كيفاش la pâte تجي vraiment هشيشه. Et voilà les tartelettes تاعنا prestige بال caramel وال ganache، c'est très facile à faire وحاجه présentable وتخرجي بها عادي. Donc j'espère la recette تاع اليوم تكون عجبتكم وتجربوها وتنجحوا فيها.